السلام عليكم حبايب ديالنا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم بغيت نحضر معكم واحد شوية ديال البغرير بطريقتي انا، وانتم ما شاء الله عليكم راه الكل كيعرف يدير بغرير. ودابا انا نعطيكم المقادير اللي كندير انا. هنايا دايرة كاس من هذا، كنعبر بهذا كاس ديال السميده الرقيقة وكاس ديال السميده الغليظة شويه، ودايره جوج كيسان ديال ال force من هذا، انا كندير فيه ال force كيجي زوين. دايرة شوية ديال الملحه، معلقه ديال الخميره ديال الحلوة وسميتو وشوية ديال الملحة ومعلقة ديال السكر والخميره عبره والخميره الفورية عبره بالكاس ديال بهذا الماء. والكاس انايا عندي على حسب الخليط، انايا كندير على حسب الخليط ديالي وكل واحد والخليط ديالو. حنا غنشوفوا شحال غتهزنا. والعبار ديال الخميره ديال الحلوة كنعبر بهادو، وانتم عبروا بمعلقه صغيره. انا كنعبر بهادو وانتم عبروا بمعلقه صغيره. ونتمنى هي يعجبكم الفيديو ديالي وتشجعونا. نحرك يعني كل شيء، نخلط كل شيء، من بعد عاد نبدا معاكم. وتحياتي للجميع، وكنبغي نحيي كاع الناس اللي كيعرفوا نبيلة، ونحيي كاع الناس اللي كيتواصلوا معاها. عندي صحاباتي في اليوتيوب كنبغي نحييهم، وكنقول من هذا المنبر تحياتي لعلي ووصال، ومبروك عليهم، مبروك عليهم، مبروك عليهم عرفوا الجنين ديالهم، مبروك عليهم. وانا يعني كنتمناو لهم غير الخير، وانتم معانا نتمناو لهم الخير. وتحياتي لاختي رجاء، تحياتي لاختي بشرى من هذا المنبر، تحياتي للجميع. والماء حنا عندنا ميزاننا، حنا كنديروا الماء وحنايا كنحركو. انا كنديرها هنايا في الاول في ال bol، ما عاد كنديرها عاد كنولي نديرها في Moulinex باش ما تضيعناش Moulinex ديالنا ما تضيعش. ونتمنى يعجبكم، نتمنى يعجبكم وتجربوه. ولا تبارك الله الكلشي كيعرف يدير، الكل كيعرف يدير بغرير. غير المهم انا كنجرب معكم الطريقة ديالي، وشكرا على التتبع ديالكم، ونتمنىكم تشجعوني اخوتي وتدعمونا غير باللايكات وبالابونيات. وشكرا للجميع. نزيد واحد شوية ديال الماء، شوية ماشي بزاف، هاد القدر صافي. وهكا غادي نديرو صافي. هذا هو القدر اللي، هذا هو القدر اللي باغية. ها هو شوية، وغادي نديرو في Moulinex، غنضربو في Moulinex وانتم معانا. نضربو في Moulinex ونرجع لكم باش ما نصدعكمش باش ما تصدعكمش Moulinex. ونتمنى تحية للجميع، نتوما خوتنا وحبابنا، حنا كنوريو معكم كل حاجة انتو باش تعرفوه راه ناجحة. ملي كيبقى يدير الفقاعات عرفوه ناجح. انا راه ما كنخمروش، غير على ما غادي نديرو واحد شوية وغادي نطيبوه. هانتوما معانا. ودابا بعد ما رجعت لكم، بعد ما طحنته ها هو بهذه الطريقة صافي، نخليه هنايا شوية وغادي نغطيه وغادي نرجع لكم. نغطيه واحد شوية، غير واحد شوية. نسقيو غير واحد شويه ونرجع معاكم بعد ملي نبغي نطيبو. منين غادي نبغي نطيبو غنرجع معاكم. نتوما هنا دابا نخلي غير واحد شويه، ما غاديش نخمرو، غير واحد شويه ونرجع معكم الحباب ديالي. ودابا رجعت لكم بعد ما ارتاح غير واحد شويه، انا ما كنخمروش. دابا غادي نبدا نطيب معكم. ها هو دابا انا غادي نبدا نطيب معكم. بعد ما سخنت لي المقله بسم الله، توكلنا عليك يا الله. دابا نديرو بهذه الطريقه وهانتوما معانا. طلع مزيان معاكم، طلع قبيح ما زوينش معاكم. المهم انا ما غاديش نخبي عليكم حتى شي حاجه، المهم كنشاركو معكم كل حاجه ديالنا كنشاركوها معاكم. وهانتوما معانا، نتمنى يعجبكم وتشجعونا وتديروا لنا abonner و like، يعني فضلا وليس امرا. وانتم خوتنا بكم حنا كاينين في اليوتيوب، حنا نتمناو غير نديروا محتوى زوين ويعجب الجميع، وهذا الشيء اللي بغينا. انتم راه انتم حدا عينيكم، ها هو ما شاء الله راه كيتثقب كله. انا واخا كندير له ال force، كيطلع مزيان، كندير له السميده وال force كيجي زوين وكيجي هشيش وكيجي كالشهده ما شاء الله ما شاء الله. ونتمنى الكل يطبقوا في دارو هادشي اللي كاين. نتمنى لكم غير كل الخير اخوتي، نتمنى لكم تدعمونا، وفضلا وليس امرا نتوما خوتنا وحبابنا. هادشي اللي كاين. انتوما معنا غندير معكم الاولى والثانيه حتى يطلع. المهم البوطه ما تكونش مجهده بزاف وما تكونش قليله بزاف باش يتثقب معنا. وانتم معنا وشكرا على المتابعه، واللي كيتابعنا كله كيتفرج فينا كله، شكرا ليه وجزاه الله خير. وهادشي اللي بغينا، حنا ما كنحسدو حد، حنا كنبغيو الخير، كنبغيو الخير يعم على الكل، على كل واحد. ما نبغيوش الخير غير لينا. اللي قالك اللي كيبغي الخير غير لراسو ربي ما كيديرلوش خير، واللي كيبغي الخير للناس ربي كيوفقو. هانتوما هانتوما هانتوما، ها هو ما شاء الله، ها هو مثقب ما شاء الله. ولي نعاود معكم واحده اخرى. نعاود معكم واحده واثنين وثلاثه حتى تشوفوه معنا كيفاش كيطلع. شكرا على المتابعه. ما شاء الله خوتي، هانتوما ما شاء الله، هانتوما كله كيجي زويون، كيجي محمر بهذه الطريقه من التحت، كيجي بهذه الطريقه مزيون. نتمنىكم تجربوه. وتبارك الله راه المغربيات كلهم حادقات وزوينات. حنا المهم غير كنبغيو نشاركوا معكم داكشي اللي كنشاركوا معكم حياتنا اليوميه، ونتمنىكم تجربوه حتى نتوما في بيوتكم وتتبعونا. وشكرا للجميع. وانتم معنا. انا معكم حتى نوريكم الاولى والثانيه والثالثه، انتم معنا. نتمنىكم نتوما تجربوه. راه ماشي غير ما درنا، درناه مثلا حنا راه هنا مرة كنلقاو السميده، مرة ما كنلقاوهاش، فهمتيني؟ باش حنايا الا كان ال force كنديرو بال force، ما عنديش مشكل، يعني كيصدق لي، ما عنديش مشكل، كندير باي حاجه، المهم غير المهم ندير بغرير. حنا هنايا الاكثرية ما كتكونش السميده بزاف، كنقلبوا عليها كنلقاوها بالفينو، ما كاينش عندنا حنا بزاف هنا. داكشي علاش اختي اخوتي كنديروا حتى ال force، ما عندناش مشكل، المهم الانسان يطلع له وصافي، حنا ما عندناش مشكل. حنايا المغربيات راكم نتوما عارفين، حنا المغربيات قادرين باش اي حاجة درتيها كتصدق، ما عندناش مشكل. يعني تحرف لنا، ما لقيناش مثلا، ما لقيناش السميده او الفينو، ما نديروش البغرير؟ لا، نديروه مهما عندنا مش تشهيناه نديروه. المهم هذا هو اللي بغيت نفسر لكم. وها نتوما معايا كتشوفوا، هي الثالثه، انا درت لكم الثالثه، وما شاء الله هذه الحبة الثانيه. ها نتوما ما شاء الله، ها هي ما شاء الله، ها هو مثقب وغزال ورطب. وها هي الثالثه، هي انا ما كنخمروش، كنخليهش يخمر، انا في الساعة والحين كندير البغرير، كنديرو ديك الساعات كنطيبو، كنخليهش يخمر بزاف. ونتمنى اخوتي يعجبكم وتجربوه حتى نتوما. الحمد لله راه كلشي كيجرب في بيتو، كلشي كيجرب اي حاجه. حنا غير كنبغيو نشاركو معكم حاجات ديالنا اللي كنديرو، كنبغيو نشاركوها معكم. نتوما تبارك الله عليكم، راه كل واحد في بيتو راه كي نتوما. هانتوما معانا، هانتي الثالثه، درت ثلاثة حداكم، وها هما ما شاء الله، ها هما كلهم متقبين وكلهم زوينين. ها نتوما ما شاء الله، ولو فيه ال force يعني ما شاء الله. وهانتوما معانا، هيا درت الرابعة حداكم، وهانتوما معانا حتى الطبق ديال التقديم. نتلاقاو ان شاء الله. وأنا رجعت لكم الحباب ديالي بعد ما كملت. نتمنى الطبق ديالنا يعجبكم، ونتمنى بغرير اللي درت انا يعجبكم، وتشجعونا وتعملونا ال like وتعملوا لنا abonner، وفضلا وليس امرا. وتحياتي للجميع، ونتمنى لكم كل خير، ومع السلامة ان شاء الله في فيديو مقبل ان شاء الله.